ايوه ده ايه؟ كويس. بس انا متعامل مع دكتور مش تاني. اهم حاجه ايه؟ اقف يا ابني اقف، تعالى هنا اقف هنا اقف هنا اقف يا استاذ لو سمحت. لحام الاسير، لحام الاسير ده يا ابني افهمني انت يا ابني انت، لحام الاسير ده يقعد 3 ايام. اوعى تاكل على، بص كل على الشمال واصدر الناحيه الثانيه. عندك واحد بتاع بوابير جاي في حته، لو فات خليه يحمه لك. اتفضل مع السلامه. قومه على باب العماره، قومه انا مش ناقص. ايه ده اللي بيحصل ده؟ ايه؟ ايه اللي بيحصل ده؟ في ايه؟ في ايه؟ اتفضل استريح حضرتك. استريح؟ استريح حضرتك. مين عليه دور يا شباب؟ مين؟ الدكتور عليه دور. ايه؟ عليه دور. انت جاي تخلع ولا جاي تكشف؟ ولا خالع ولا تكشف، عاوز فلوسي لو سمحت. انا مش فاهم، انا مش فاهم اي حاجه، انا مش فاهم اي حاجه. يا عم مش فاهم اي حاجه يا عم. الله يخليك، عشان ما اخد ايديا ماليش انا في كده. الدكتور مجدي مأجر لي العياده ب 1000 جنيه. ماليش فيه، اجرها لك ب 1000، اجرها لك ب 2000، ماليش فيه. دي مشكلتك انت. بص هعمل لك حاجه اسمها الدرس والدباره. دباره ليه؟ انا جاي عند حلاق تعمل لي دباره. حلاق ايه؟ انا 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 بص انا هربط لك الدرس من هنا. افتح بقك دي واحده، افتح بقك دي واحده، افتح بقك دي واحده بس. ايه ده؟ افتح بقك يا عم. نازل ايدك بقول لك. انت هتضربني ولا ايه؟ انا في الوقه، الوقه دخلوا لي جوه. الوقه ايه؟ دكتور محترم. اه خارج لي كده. انا إيه؟ حلو قوي. لا لا حار، مش حار البلاع. انا مش عايز فلوس حضرتك. اللي مش عايز فلوسه يروح. بص حضرتك شويه. لا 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 لا.